الناس ما بتعرف طبيعة مرضه، انه هذا مريض وبيتلقى علاج، منقطع العلاج له فترة. المريض او اللي عنده اضطراب ذهاني بحاجة لعلاج دوائي على الدوام. اذا توقف عنهم العلاج بكون عندهم اضطراب في السلوك، اضطراب في التفكير. فاعطيته 30 اسوة بباقي المرضى. اللي 30 شو بدها تعمل يعني؟ 30 لكم يوم؟ هل في حالات صارت أو وصلتك فعليا أو أنت بتتعاطى معها لأول مرة في الحرب؟ اه كثير، كانه بيتخيلوا مرارا وتكرارا كانه حدث بيمر عليه شهر ولساته بيتخيلوا كانه امبارح اللي صار. هذا بنسميه فلاش باك للحدث الصادم. شفنا حالات لا هي موصوفه في كتب ولا في مناهج، مش العلاج اللي كان ماشي عليه المريض، بدك تدي له بدائل لكي تستقر الحاله بالحد الادنى. دكتور، أنت كيف داير بالك على حالك بالمفهوم النفسي؟ المفهوم النفسي بضل انسان بالاول وبالاخير بتاثر. السلام عليكم، يسعد صباحكم. انا الدكتور عمر سكر، اخصائي الطب النفسي. خلال مشاركتي في حلقة بودكاست تقارب عن الصحة النفسية مع الأستاذ أحمد بيقاوي، كانت مشاركة مفيدة بالنسبة لي وممتعة. طفى عليها روح البساطة في المعلومات والأسئلة وطرح الأمور. أنا بنصح الجميع يشاهدها لأنها فيها فائدة كثيرة لمن هم مهتمين بالصحة النفسية وحابين يتلقوا خدمة أو رعاية نفسية، ومن هم حابين يقدموا خدمات للصحة النفسية في خلال الحرب على غزة بعد 7 أكتوبر. شكرا لكم. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البيقاوي، وضيفي لليوم الدكتور العزيز عمر سكر. في واقع الإبادة هنالك مستويات متعددة من جرائم الاحتلال ومن انتهاكاته. في حوارنا لليوم رح نخوض في واقع الحالات النفسية الحادة والمزمنة والمرضى النفسيين اللي فقدوا كل أنواع الرعاية النفسية وفقدوا فعليا إمكانية الحصول على أي أدوية، وأيضا فعليا يتعرضون للكثير من الانتهاكات مثلهم مثل غيرهم ولكن بشكل مختلف. ما قبل الإبادة كان هنالك مراكز صحية نفسية مختلفة بيحكي عنها ضيفنا اليوم، وبيحكي عن توفر الأدوية اللي أصبحت شحيحة اليوم جدا، وبيحكي أيضا عن التغير الإيجابي اللي كان ما قبل الإبادة من قبل المجتمع تجاه الحالات النفسية والمرضى النفسيين، اللي للأسف تحول لجانب أو نظرة سلبية أو عاد ليكون نظرة سلبية تفاقمت ما بعد الإبادة. قبل ما نبلش في حوارنا بدي أشكر العزيز أسامة صالح على مساعدته في توفير كافة الأمور التقنية لإنتاج هذه الحلقة وتسجيلها. شكرا أيضا وشكر خاص للعزيزة أسيل حنون على اقتراحها ومبادرتها للتواصل واقتراح هذه الحلقة أولا، ومن ثم على مساهمتها في إعداد هذه الحلقة ومشاركتها حتى في تسجيلها. شكرا أسيل وشكرا أسامة. وبدي أشكركم كالعادة أيضا على مشاركتكم معي أفكاركم، مواضيعكم، مقترحاتكم، وتفاعلكم مع هذا المحتوى اللي موجود. تقارب بفضل هذه المشاركات تحديدا بضل وبكون أقرب لكم دائما. وشكرا أيضا على دعمكم تقارب واستمراره من خلال الرابط الموجود في الوصف. وبهيك منبلش. دكتور أهلا وسهلا، يعطيك العافية. الله يعافيك. احنا قبل شوي كنا نحكي قبل ما نبلش تسجيل على الامور التقنية، بس بدي اسألك فعليا الحالة العلم او الادراك النفسي اللي موجود عندك في ظرف مثل الحرب، تشعر انه يعني هذا على مستوى شخصي نعمة او نقمة عليك؟ هو نعمة، نعمة إنه الإنسان يكون مدرك يعني آه، بنفسه وبقدراته وبنقاط قوته وبنقاط ضعفه، آه، ليحسن من حاله في أي ظروف بعيشها. يعني يحاول يعني يتعلم من الخبرات والتجارب في الحياة.
وحسيت انه في اشي على مستوى يعني ما بعد الادراك. انا فاهم الادراك بحد ذاته هو نعمة، بس فعليا بظرف الحرب، بظرف ابادة على مدار سنة، وانت مدرك فعليا شو قاعد بتمر او شو قاعد بصير معك او شو راح يصير معك، بهادي بتحسها نعمة بالحالة هاي، او كنت تتمنى لو انك ما عرفتش او ما بتعرف؟ ما بعرف شو الإدراك يعني بنفسي لا ولا شو. لا، انا مش الادراك شيء، بس فعليا انت فاهم هلا بالضبط شو قاعد بصير معك وشو تبعات كل شيء قاعد بتمر فيه، وهذا بفضل الادراك وبفضل العلم اللي موجود عندك. للحظات أنت بتدرك شو اللي بصير حواليك، بتحاول أحيانا تتجنبه يعني، لأنه حيكون متعب، حيكون مزعج. فالأحسن تكون مركز في الشيء اللي أنت بتعمله، وما تخرج من نطاق التفكير العمل اللي أنت بتشتغله حاليا في الفترة الحالية أو في الوقت الحالي، لأنه ممكن يكون معوق يعني. إنك تدرك كل جميع أمور الحياة هيكون معيق، وهيعمل لك ريجريشن، هيرجعك للوراء. فالأفضل إنه أنت تعيش اللحظة، وتقدر أو تستطيع إنك تعمل شيء مفيد لنفسك وللي حواليك، وما تلم الأمور كلها في صورة واحدة، أو في تفكير واحد. لأنه حتسرح كثير وحتبعد كثير عن محور الشيء اللي أنت بتعمله حاليا في الوقت الحالي. آه، أحيانا أنا بكون ب- بتخيل أو بفكر بأبعد بالتفكير لأمور الحياة اللي بنعيشها وحنعيشها بعد الحرب، بعد متى الحرب تخلص إن شاء الله قريبا. المعاناة والترتيبات كثير. الحرب هذه أنت بتحكي في مدة زمنية، سنة سنة مش قليلة. فيها كل يوم تدمير وقتل وتهجير ونزوح وفقدان وألم. آه، يعني لو أنت بدك تسجلها في أجندة، حتتعب وأنت بتقرأ فيها وبتطلع عليها. دكتور، احنا بنترك الضيف يعرف نفسه كما يحب بالجانب المهني والجانب الشخصي، وإذا هيك بنرجع حتى لنشأتك فعليا، فبطريقة تعريف تتجاوز الإشي اللي موجود في تعريفات الجامعات والجانب المهني فقط. فأكرمنا بتعريفك، تفضل. معكم الأخ عمر يوسف سكر. أنا من سكان غزة مدينة غزة، ومن أحياء حي مشهور يعني يمكن كثير بيعرفوا، حي الشجاعية. ولدت هناك ونشأت هناك، أنا مواطن من غزة. آه، تلقيت التعليم الابتدائي والإعدادي والثانوي في نفس الحي وفي نفس المدينة. آه، فأذكر المدارس اللي التحقت فيها ولحتى الآن نتذكرها: مدرسة حطين الابتدائية للبنين، مدرسة الفرات الإعدادية للبنين، ومدرسة الشجاعية الثانوية للبنين. تعلمت آه، تعلمت البكالوريوس طب وجراحة في باكستان. عملت في مستشفى الوفاء بالتأهيل الطبي والجراحة التخصصية. حصلت على دبلوم في التأهيل وأمراض الأعصاب. بعدها التحقت أو توظفت في الحكومة، في وزارة الصحة. حصلت على ماجستير في الصحة النفسية من جامعة القدس أبو ديس. كنت مدير مركز السوراني للصحة النفسية المجتمعية لفترة 4 سنوات. كنت مدير رئيس فريق ميسرين شفاء الجروح في فترة مسيرات العودة آه، للميسرين النفسيين والاجتماعيين، فترة 3 سنوات. وبعدها كنت المستشار والطبيب المعالج النقطة أو وحدة الجراحة في مجمع الشفاء الطبي، كان بالتعاون مع وزارة الصحة والهيئة الدولية للصليب الأحمر. آه، يعني هذا يعني شيء بقدر يعني شيء بسيط إنه ممكن أعرف نفسي فيه. وكيف بتحبش يتم تعريفك أو وصفك دكتور أو تصنيفك؟
زي ما بتعرف والكل بيعلم الصحة النفسية في لها وصمة من تجاه الجمهور. إني يحكي لك إنه هذا طبيب أمراض يعني هو بالمعنى البلدي أو العربي الشائع دكتور مجانين يعني. بس لأن الحمد لله الثقافة هي تغيرت شوية شوية، تغيرت. صار في صار في وعي بالصحة النفسية. كانت زمان مهمشة. من سياق الحوار حتعرف أو حيعرف الجمهور أو المتابعين ليش تغيرت. لأنها تداخلت في كل أمور الحياة. الصحة النفسية صارت في المدارس موجودة، في الجامعات موجودة، في الرعاية الأولية موجودة، حتى متابعة الصحة العادية، مثلا متابعة الحمل وقبل الولادة وبعد الولادة في صحة نفسية. اندمجت الصحة النفسية كوحدات في المستشفيات أو مراكز أو المراكز الكبيرة، المستشفيات والمجمعات الطبية. مثل مجمع الشفاء الطبي، مستشفى الأندونيسي وغيرها من المستشفيات. بحكي بالتحديد في قطاع غزة كسائر العالم يعني. سائر العالم إنه هذه موجودة الصحة النفسية. فصار في وعي عند الناس وتقبل هاي الثقافة وهذا العلم. يعني يعني أنا تطرقت أو بعدت عن الجواب، بس ما زال في بعض الناس بيقول لك هذا دكتور مجانين أو هذا دكتور أمراض عقلية نفسية. وهون دكتور، هي بترجع عليك انت ولا على المتعالجين عندك الوصمة؟ على الكل، على الكل، على المتعالجين بالأكثر. لأنه الدكتور هو عارف، فاهم. وهذا الشخص اللي بيحكي إنه دكتور أمراض، يعني دكتور مجانين، هو مش عارف. لما يعرف أو يصير عنده معلومات عن الصحة النفسية والطب النفسي، حتتغير الثقافة، حيتغير الباك جراوند يعني. لأنه تمام الأمور. رجعت هسه، بس فصل شوي، بس مش مهم، التسجيل عندك شغال، منعوضه فيه. تمام. دكتور، بحياة كل حدا فينا كفلسطينيين، في شكل نشأة في حادثة أو قصة صارت معك بشكل مباشر، أو أنت اطلعت عليها، اللي عملت أو غيرت علاقتك بفلسطين لشكل آخر وحولتها لعلاقة أكثر فيها احتكاك. إذا بدي أرجع للذاكرة الأولى أو الحدث الأول اللي بتذكره، إيش بخطر لك؟ بخطر ببالي منذ الطفولة. كان والدي الله يعطيه الصحة كان ياخذنا على داخل الضفة الغربية والداخل المحتل. كنت يمكن تقريبا كان عمري 10 سنوات آنذاك. كنا نزور المدن والقرى والبلدات الفلسطينية. ويعني أنا كنت طفل لا أدرك إنه هذا الشيء أنت محروم منه في قطاع غزة، إنك تزور باقي وطنك وأرضك. فكنا نزور مثلا مدينة رام الله، القدس، أريحة، سلفيد، قلقيلية. آه، آه، كنت أنا أحس بالمتعة وأحس بالشغف لما أزور هاي الأماكن اللي ما فيها من الطبيعة الجميلة. صراحة نفتقد إلها في قطاع غزة صراحة يعني، وأماكن فلسطينية. هذا منذ الطفولة يعني. تمام. وأنا أكاد أجزم بنيابة عن جميع سكان قطاع غزة أو مدينة غزة، الكل يتشوق ويتلهف لزيارة القدس وبيت المقدس. وللأسف إحنا ممنوعين منه يعني. يعني أنت بتقدر تزور أبعد مناطق في العالم، تبعد مئات الأميال، آلاف الأميال، ولا تستطيع أن تزور مدن في بلدك تبعد عشرات الكيلوات من الأمتار. هذا بيخلي عندك انتماء، ويخلي عندك ارتباط زي ما حضرتك تفضلت. بالإضافة كل ما تقدمنا في العمر، كل ما زاد عندنا الوعي وزاد عندنا الارتباط. يعني أنا تحدثت لك منذ الطفولة شو كان الارتباط. والآن في المرحلة الحالية كل هذه التضحيات من البشر والشجر والحجر
لابد أن تخلق عنا ارتباط وتمسك يعني بأرضنا ووطننا. امتى اول مرة زرت؟ زرت كان عمري 10 سنوات، أنا مواليد ال79، في ال89 خذني والدي، يعني كنت أزور يعني مع بعض المناطق، كنا نطلع يعني نروح يوم جمعة نصلي في المسجد الأقصى، ونزور بعض الأماكن في الضفة الغربية، وبعض أراضي داخل المحتل لسنة 48. مم. الدكتور، انت بتحكي على السنين اللي هي كان فيها الانتفاضة الاولى، كان فيها كتير احداث صحيح. يعني، وانت كنت بمنطقة مش كتير هادية، بس انت اخترت من ذاكرتك فكرة اللي هي زيارة بقية المناطق في فلسطين، ولا هي فعليا الحادث اللي انت بتحكي انه هي السبب في تغيير علاقتك مع فلسطين؟ هو اللي كان عمري 10 سنوات ما كانش يعني هذاك الوعي الكثير انه يعمل عندك ارتباط، بس لما انت تقدمت في العمر ورجعت بالذاكرة للحرمان هذا اللي انت زرته يوما ما كنت مدرك بحكم سنك، سن الطفولة يعني، بيخلق عندك بعد هيك انه انتماء اكثر، انه انا نفسي ازور لما انا كبرت صرت في العمر هذا نفسي ارجع ازور، لكي اعيش واستشعر بكل حواسي هذه الاماكن. يعني انا كنت طفل، انا اجري وما كنت يعني ما كنت مقدر هذا المكان اللي انا بدي ازوره، وما كنت عارف انه مش حرجع ازوره مرة ثانية، لانه الصعوبات عمالها بتزيد، والصعوبات في التنقل والسفر والدخول إلى الأراضي الضفة الغربية عمالها بتزيد. فهذا يعني نرجع بالذاكرة، نتذكر هاي الأماكن، وما زالت حية معنا لغاية اليوم، ونتمنى أنه ترجع يوم من الأيام نزور هذه الأماكن ونستشعر بكل حواسنا هاي الأماكن صراحة. يعني أنا لا أخفيك أنه أحيانا بشوفها في المنام، والله بشوف أنه أنا أتجول في ساحات المسجد الأقصى وأدخل تحت قبة الصخرة فبصحى يعني مزاجي متغير تماما، بتمنى يعني. آه. ان شاء الله ربنا بيعطيك اياها عن قريب، وبنلتقي كمان فعليا في القدس آه. وجبال الضفة، وبنهرب على ال 48، بننط على ال 48. إن شاء الله. بالإضافة اللي حكيته أستاذ أحمد إنه إحنا عشنا الانتفاضة الأولى والثانية وحروب وتصعيدات مرت على فلسطين عموما وعلى غزة خصوصا، إنه كل هاي المراحل التصعيدات والفقدان، فقدان أعزاء أصدقاء أقارب، فهذا الشيء أكيد بيخليك تتمسك أكثر، ترتبط أكثر بقضيتك ووطنك. طب دكتور، انت بتحكي عن الموضوع بسياق صحة نفسية وبسياق جماعي وبرابط اكثر، بس من مكان تاني يعني غالبية الناس اللي بتروح باتجاه الصحة النفسية بيحكوا لك اعزل حالك عن ظرفك، عن تحضرش اخبار، تتفاعلش مع الاشي، دير بالك على حالك، دير بالك على صحتك، يعني زي كأنه بتم انتزاع الناس من السياق الجماعي. اللي انت بتحكيه شوي عكس السائد، يعني بنسمع عكس السائد، بمعنى انه الحروب اللي قاعدة بتصير بتخليكاش او بتفكر بانك انت تهرب من هذه المساحة، او انك تأسس حياة افضل لإلك او لعيلتك او اسرتك. بتقدمه بسياق الارتباط اكثر بالبلد وبالوطن وبالقضية. معلش تحملني، انت عم تحكي هون شيء شعارات يعني بدنا نقدمه بالاعلام، ولا شيء انت فعليا يعني بتآمن فيه فعلا، وهيك الاشي عم براكم عليك؟ وهذا اسمح لي ليس تشكيكا، بس مرة تانية بدي اخذ اجابة، لانه السائد العام لما بنحكي على الصحة النفسية بتعرف بتاخذ الاشي الفرداني او الفردي، وكمان يعني من مكان تاني هيك الافضل انه ننزع الدكتور عمر من سياقه عشان نعرف نتعامل معه. أنت لما تبعد عن ما يؤذيك، لما يكون عامل لك مشكلة في حياتك، آه، الإجابة على الشق الأول إنه لما يكون عامل لك إشكالية في حياتك وعامل لك يعني dysfunctional، إنه هو كوظيفة أنت شو دورك في المجتمع، سواء كنت أب أو أم أو مدرس أو طبيب،
إذا هذا الشيء اللي أنت بتعيشه والأحداث اللي بتعيشها وبتتذكر أيام راحت، عاملة لك ديسفانكشنال، يعني يعني مش ما بتأدي وظيفتك كاملة، عاملة لك خلل في نظام حياتك اليومي وعلاقتك مع الناس. احنا بننصح انه يفصل، يبعد شوية عن الواقع، ويبتعد عن المتاعب او الضغوطات. تمام، لحين ما يصير في استقرار نوعا ما في الحالة المزاجية والنفسية. اللي انا حكيته فعلا انا بحس فيه، مش هو كلام شعارات او كلام اعلامي. انا فعلا يعني دائما بتذكر هاي هذيك الايام، وبسترجع بطول البوم الصور، فيه لنا صور في الاماكن هاي بتفرج عليها. متعه وحرقه ممزوجه مع بعض، يعني مزيج بين المتعه انه انا كنت في يوم، وناس كثير كانت تغبطني، يعني انه يا بختك انت قدرت تروح، قدرت تزور، بس احنا يا ريت لو ساعه، لو دقيقه بس. فبتكون المشاعر ممزوجة بين الحرمان وبين الحنين بين بين المتعة في نفس الوقت. هلا هذا بسياق زيارة البلاد، بس انت قدمته سؤالي اجى بسياق الانتفاضات والحروب اللي انت عشتها. بعتقد هون في ظرف مختلف عن فكرة زيارتك للبلاد. يعني زيارتك للبلاد فعلا تدرك إشي، بس هون بسياق الحروب. آه، كيف ممكن تخليك ترتبط أكثر ب... بالبلد، بالوطن، بفلسطين، بالقضية، وإنك تفضل تعيش تكمل حياتك فيها؟ كيف ناس بتاخد هذا الخيار؟ لأنه اللي حكيت إنه التضحيات اللي قدمتها أنت، وأنت فقدت شيء كثير، يعني يعني ضحيت كثير. يعني من البديهي إنه هذه التضحية ما تروح سدى، يعني ما تخليك إنه أنت تبتعد أو تريد خلاص أو تنجي بنفسك وروحك من هذه المنطقة اللي فيها صراعات، كل فترة وفترة فيها صراعات، فيها قتل وفيها تدمير. إنه ليش ما أنت تذهب لمكان آخر تعيش حياتك كباقي الناس والمجتمعات؟ لا، هو أنت خسرت من شيء بخصك، من شيء من حياتك، من من أقاربك، من أهلك، من ناسك. آه، وهذا الشيء يعني بيخليك تتمسك أكثر إنه تضلك موجود. هذا الإجابة بعيدة. لا، مش بعيدة، هو ما في بعيد وقريب. آه. أنا ما أنا بدي يعني أستغل علمك وخبرتك وتجربتك بالسياق اللي أنا بحكي عنه، بقصد أنه دائما في هذا الصراع، أنك أنت مولود في مكان عشت فيه فعلا. كيف تفضلت حضرتك أنه خسرت أشياء، صار في رابطة موجودة مع هذا المكان، وكمان المكان بحد ذاته بيعطيك، وكمان بيعطيك شيء بسياق جماعي. يعني بيعطيك هذه الحالة الجماعية اللي موجودة، اللي هي بتشيلك وبتنتشلك إذا صار عندك ضعف. وبنفس الوقت في الخيار الثاني اللي موجود، إنه هذه التضحيات أو هذه الخسارات ينحط لها حد. على افتراض كمان البعض بيفترض انه ممكن ينحط لها حد، انا بعتقد انه ما بنحط لها حد. لانه يعني اللي ارتبط او انولد في هذه السياقات رح يضل فعليا في اذى نفسي بتعرض له. ممكن من خلال خبر عاجل وصله، او من خلال صورة علم بشارع شافها، واللي هو لا يمكن يعزل حاله بالكامل عنها. فبس كنت بدي يعني بجرب أفكر معك بصوت عالي، بس أنا ما عندي، يعني ما بتوقع إجابة، ولا عندي صيغة واحدة للسؤال، ولا صيغة واحدة إجابة بتوقعها يعني. تمام. هو الإجابة أنا يعني حكيت لك إنه منذ الطفولة تدرجت الإنسان بيتقدم في العمر، وأفكاره كل يوم بيزداد علم، بيزداد أفكاره، بيزداد قناعات بأمور معينة ما كانت تعني له شيء، أو كانت تعني له شيء بحجم معين في الماضي، فأصبحت أكثر. كلما تقدم كلما زاد الوعي وزاد العلم بالشيء. آه، هذا اللي أنا كنت حاب أوضحه، يعني ليش أنا أجبتك فهمت هذه الإجابة. فهمت عليك. دكتور، أنت اخترت الصحة النفسية ولا لقيت حالك فيها؟ والله لقيت حالي فيها.
لقيت ما حالك فيها. هو بالأساس أنا ما كان ميولي طب صراحة، يعني كان ميولي لغة إنجليزية. فوالدتي الله يرحمها هي بالمناسبة توفت في الحرب. الله يرحمها. الله يرحمها. هي مصابة وذهبت لمصر للعلاج. توفت هناك في مصر واندفنت هناك. آه. فكانت أمنيتها إنه أدرس طب. فيعني آه، قبلت رغبة الوالدة ودخلت في مجال الطب. كان أوكي، كان يعني كان ميولي أو هدفي أو أمنيتي أن يعني أدرس أو أتخصص جراحة عامة. بس لما أنا قدمت لتوظيف في الحكومة، تم ترشيحي للصحة النفسية. كنت في حينها يعني غير منسجم مع هذا المجال أو هذا التخصص. فالإدارة حينها ابتعثتني للسودان لأكون أتلقى تدريبات أو تعليم عن السيكولوجيكال سبورت للناس اللي عندهم نقص المناعة المكتسبة. وأنا بعد ما تلقيت هذا التدريب مبتعث كنت يعني، ألقوا علي مهام أو وظفوني لمهام أو كلفوني بمهام في الإدارة العامة للصحة النفسية. فاندمجت فيها كان لي دور او بصمه. انا من إيه، انا لما بكون في مكان، حتى لو انا ما يعني ما في شغف، بس بحاول انجز. يعني اذا انا كنت في الصحه النفسيه والقيت لي مهام، مش انه انا عشان ما كان ميولي او ما كان لي الرغبه او الهدف انه ادرس صحه نفسيه، انه اهمشها او القيها او اهملها. لا، ممكن اشتغلها، لانه هذا بالنهايه حق ناس لازم يتلقوه، لازم ياخذوه على اكمل وجه. هذه حقوق ناس وامانه يعني عند الانسان لازم يؤديها. فكملت المسيره واخذت الماجستير في الصحه النفسيه. وانا منتدب من الاداره العامه للصحه النفسيه في وزاره الصحه لعياده الامراض الوبائيه للمرضى المصابين بالنقص المناعة المكتسبة. أنا بقابلهم كل فترة وفترة، بقيم مشاكلهم وأمورهم النفسية، وبقدم لهم العلاجات والتدخل والدعم النفسي. أوكي. دكتور، إذا بدي أحكي ما قبل 7 أكتوبر وبعد 7 أكتوبر، أنا بفضل دائما أرجع لما قبله في الحديث عن بالحديث داخل أي شهادة أو أي موضوع باخده من غزة، لأنه على افتراض أنه هنالك حالات كانت موجودة أو ظواهر موجودة وتفاقمت مع الحرب نظرا لوجود سنين الحصار والحروب المتعددة. إذا بدي أخذ فعليا يعني الموضوع اللي طرقنا بابك عشانه، اللي هي الحالات النفسية المزمنة بالأكثر، بنقدر ناخذ حالة تعطينا هيك يعني نظرة عليها ما قبل 7 أكتوبر، بالنظر انه كمان هدول الناس كانوا بيتعرضوا تعرضوا لحروب وكمان الحصار، سواء على الأدوية او على آلات او حرمانهم من علاج او حرمانهم من زيارة او سفر، كمان فاقم حالاتهم. ممكن هيك تعطيني نظرة عامة ما قبل 7 أكتوبر، كيف كان وضع الحالات اللي كنت تتعامل معها؟ تمام. أنا بدي أديك نظرة كشاملة عن خدمات الصحة النفسية في وزارة الصحة، آه، عدد مراكزها والأماكن اللي كانت تقدم خدمة للجمهور. كان عندنا الإدارة العامة للصحة النفسية في مستشفى مبيت. مستشفى المبيت في 3 أقسام: قسم رجال وقسم نساء. قسم فطام للمرضى اللي بيتعاطوا أو بيستخدموا مواد أو علاجات إدمانية. فيها مركز تأهيل للحالات اللي بيتم معالجتها بعد شفائها، يعني تماما إنه في مركز تأهيل بيتابع هذه الحالات. عندنا الكبسيتي تاعت المستشفى المبيت للصحة النفسية كانت حوالي 13 سرير للرجال، 9 أسرة للسيدات، و13 سرير للفطام عفوا، للفطام من الأمراض من الأدوات
أو المواد العقاقير المخدرة. بيتبع هذه المستشفى في شمال قطاع غزة، دمر بالكامل خلال الحرب، في أول حرب الإبادة دمر بالكامل، ولا لا يقدم شيء أو خدمات لأي مريض أو أي مواطن. في عندنا 6 مراكز صحة نفسية مجتمعية في الشمال، في مركز أبو شباك في منطقة الشمال، بيت لاهيا وجباليا وبيت حنون. في مركز غرب غزة لمنطقة مدينة غزة. في شرق غزة مركز الصوراني اللي أنا كنت مديره لمدة 4 سنوات. في مركز دير البلح، مركز خان يونس، مركز رفح. هاي المراكز في حرب الإبادة في البداية توقفت تماما لتقديم الخدمات آه، بسبب النزوح ودخول جيش الاحتلال هذه المناطق. توقفت الخدمة بعد ما أوجدت مكان بديل الآن موجود. بدي أحكي لك بعد 7 أكتوبر بس. بدي أحكي لك الخدمة اللي كانت تقدم في المستشفى لحالات الفصام العقلي والاضطراب الثنائي القطب. فترة مبيت بيمكث فيها المريض داخل المستشفى لفترة معينة، من ثم بيطلع من المستشفى لأحد المراكز اللي هي التابعة للإدارة العامة للصحة النفسية. العلاج لازم يتلقى المريض بشكل دائم ومنتظم، ممنوع أنه ينقطع ولو ليوم واحد. وكان في متابعة دورية لهدول المرضى أو اللي عندهم اضطرابات نفسية. بالإحصائيات بدي أنا أديك سنة واحدة من هذه السنوات كم عدد المنتفعين أو المتلقين الخدمة. عندك في المستشفى اللي أنا ذكرتها سنويا، عندي إحصائية في سنة 2020 تقريبا، ما عندي إحصائيات جديدة من 21 لغاية 24. كان حوالي 3440 شخص تلقوا خدمة خلال عام 2020 داخل المستشفى طب النفس، مقسمين حالات استقبال 2887. قسم الرجال استقبل في سنة واحدة 387 مريض. قسم النساء استقبل 182. وقسم الفطام استقبل 36 مريض. المجموع الكلي 3440، غير حالات العلاج بالصدمة الكهربائية اللي هي الاي سي تي للمرضى اللي ما استجابوا على العلاجات الدوائية. آه، فتقدم لهم علاج انه بالصدمات الكهربية. كان عددهم 13 مريض خلال العام تلقوا 94 جلسة. هذه الإحصائيات بتبين لك قد- كم من الخدمة كان قبل حرب الإبادة أو قبل 7 أكتوبر. بعد حرب الإبادة للأسف هذه كلها الأرقام وكل هذه المرضى ما كنا نعرف عنهم شيء، ما في عندنا معلومات عنهم غير بعد ما أنا نزحت من غزة على منطقة دير البلح. كنت أمر في الشارع أو في السوق، يصادفني بعض المرضى اللي كنت أنا بتابعهم وبعرفهم في غزة، فبيستغيث وبيطلب الخدمة وبيطلب النجدة. دكتور يعني دخيلك بكون أهل المريض أو المريض نفسه إنه المريض له فترة ما بياخذ العلاج ووضعه سيء جدا وقصته صعبة. فأنا كنت حينها أشعر بالعجز، يعني ما كنت أعرف وين أوجهه أو وين ممكن يتجه يتلقى الخدمة، لأن كل هاي المراكز يعني بعد تقريبا الحرب بلشت في 7 أكتوبر. في شهر 3، في شهر مارس 2024 بلشت الصورة عندي تتضح إنه وين في مراكز بلشت أو انتقلت لمكان آخر تقدم خدمة، عشان إنه أنا أدل المصابين المرضى هذول على هذه المراكز يتلقوا خدمة. حتى في أحسن الحالات إنه يلاقي المركز، وأسوأه إنه ما يلاقي العلاج اللي هو كان بياخده بانتظام، لأنه مش كل العلاجات واحدة، ومش كل العلاجات
بتزبط أو بتنفع أو بتكون مجدية مع المريض. لأنه في بعض المرضى جربنا عليهم أنواع من العلاجات، للأسف ما استجابوا على نوع إلا على نوع علاج واحد. وهذا النوع العلاج بده كريتيريا، بده معايير لإعطاء هذا المريض بالتدريج من الجرعة الأقل، فتدرج له في الجرعة لما يصل للجرعة المناسبة لاستقرار الحالة. فكل هاي المتابعة يعني توقفت في يوم واحد، ويوم 7 أكتوبر. في شهر مارس زي ما يعني حكيت لك إنه آه، تعرفت على زملاء وتواصلت معهم إنه وين أنتم موجودين، وين بتقدموا خدمة لبعض المرضى. بلغوني إنه في مركز للصحة النفسية في مركز الزوايدة. ذهبت للمركز وبلشنا نشتغل مع بعض لاستقبال الحالات وتقديم لهم المساعدة والعلاج المتاح. لما أنت تتكلم بالعلاج المتاح، يعني مش العلاج اللي كان ماشي عليه المريض، بدك تدي له بدائل لكي تستقر الحالة بالحد الأدنى من الاضطراب. للأسف بعد دوام شهر أو شهر ونصف في مكان مركز الزوايدة، آه، تم قصفه هذا المركز، وانتقلنا نزحنا لمركز دير البلد. يعني نزوح أشخاص ونزوح مراكز صحية. للأسف نزحنا على المركز وانقصفت الأدوية اللي ما تبقى من الأدوية داخل مركز زويدة. وذهبنا لمركز دير البلح، فتحنا غرفة، هي طبعا غرفة من مركز كبير بيقدم رعاية أولية للمرضى زي الأطفال والنساء والكبار السن والأمراض المزمنة والأسنان وإلى آخره من مراكز الرعاية الأولية. ف يعني إدارة المركز أعطتنا غرفة صغيرة، يعني كنا جلسنا فيها وتواصلنا مع الجهات اللي ممكن تقدم لنا أدوية للمرضى، وعدينا لستة بالعلاجات المطلوبة على بالضرورة بالسرعة القصوى. يعني إنه في مرضى كثير انتكست حالتهم ووضعهم صعب، خاصة أنهم في أماكن نزوح أو في مراكز نزوح مثل المدارس ومراكز الخيام في أماكن النزوح. والمرضى الذهانيين بيتميزوا أنهم إذا توقف عنهم العلاج ما بيكونوا مستبصرين بمشكلتهم، بيكون عندهم اضطراب في السلوك، اضطراب في التفكير. بيوضعوا أهاليهم في حرج مع الناس، مع الجيران. أنت بتحكي عن مخيم نزوح، يعني خيمة جنب الخيمة، ما في مسافة بين الخيمة والخيمة. فممكن هذا المريض يخرج خارج الخيمة اللي هو ساكن فيها، ويفتعل أو يختلق مشاكل مع الجيران، مع الناس المارة في الشارع. كان الوضع كارثي وصعب صراحة يعني. فتوصلنا بعد ما فتحنا غرفة أو عدينا غرفة في مركز دير البلح لمنظمة الصحة العالمية والوفود الطبية اللي كانت موجود في مستشفى شهداء الأقصى. بما أنه المكان القريب كان لنا، كان في وفود عربية طبية من الأردن، من مصر، من باقي الدول العربية. وصلنا معهم وحطيناهم في صورة الاحتياج لهذه العلاجات. آه، للأمانة استجابوا. لا، ولكن للأسف دائما المعيق في أي عمل بدك تعمله الاحتلال والمعابر، دخول هذه الأدوية. كانوا يجهزوا الأدوية ويبعثوها تنتظر على الحدود، حدودنا مع مصر، ويقول لك الأدوية موجودة بس بدنا حدا يدخلها، بدنا وساطة دولية يعني زي الهيئة الدولية للصليب الأحمر. فالتنسيق كان ياخذ وقت يعني وقت مش قليل، يعني ممكن تحكي في أشهر أنت أو في عشرات الأيام لحين إدخال بعض الأدوية. وأوقات كثيرة كان يرفض الاحتلال دخول هذه الأدوية بدون أسباب، يعني بدون أعذار. أنه هو في النهاية علاج مثل هذا لمرضى، لا هو حيستخدم في تصنيع ولا في أمور عسكرية ولا في أمور ثانية. بس طبعا هذه سياسة الاحتلال، أنه خلق التضييق
والمعاناة في جميع مناحي الحياة في مدينة غزة أو قطاع غزة. ومن ضمن هالمرضى هذول الأبرياء لا لهم ذنب في شيء، يعني هم مرضى نفسيين بيعانوا من اضطرابات ذهنية. هو مريض غير مستبصر وفي حالته النفسية. فكانت هذه من الأمور الصعبة بعد 7 أكتوبر واجهناها، وبنحاول على مدار الأيام والوقت إنه نوجد حلول أو بدائل لأي عقبة أو أي مشكلة كانت تواجهنا في توفير العلاجات والخدمات اللي بنقدمها للمرضى أو المرجى. دكتور، بالحديث عن عن المقار، إذا برجع من بداية الإبادة كان في تمييز على مستوى الأخبار أو حتى بالآراء بالمواقف السياسية من ضرب المستشفيات المقار. المقار اللي أنت حكيتها اللي هي معنية بالاهتمام بهذه الحالات تحديدا، هل كانت يعني نالت ذات الاهتمام أو كانت مثلها مثل أماكن تانية أو بيوت أو مقار عادية الناس تتعاطى معها بأقل اهتمام سواء على مستوى الإعلام أو مواقف سياسية؟ في الحرب بيتم الاهتمام في الأمور الأولويات، أولويات الطبية أو الصحية. يعني كانت المستشفيات تلاقي اهتمام أكثر من المراكز، لأنه بيعتبروها مستشفيات بتقدم علاج عاجل وعلاج طوارئ للمصابين والجرحى. فهذه كانت تلاقي أولويات في تقديم الخدمات. المراكز ما كانت لا تلاقي أولويات أو في المقام الأول أو الصف الأول من الاحتياجات. آه، وهذا اللي بيتم حاليا. يعني أنا بداوم في وحدة الصحة النفسية في مستشفى مستشفى الشهداء الأقصى. فإحنا الآن كمان في عندنا أولويات ثانية أضيفت لغير المرضى المزمنين اللي بيعانوا من اضطرابات نفسية، اللي هم الجرحى داخل المستشفى والمصابين والمبتورين. هذول بحاجة إلى تقديم رعاية نفسية ودعم نفسي وعلاج نفسي أحيانا، لأنهم بيعانوا من آلام مزمنة أو اضطرابات في النوم، اضطرابات في عندهم كوابيس من الأحداث اللي شافوها والقصف اللي شافوه. فهذا بيزيد اللود وبيزيد العبء على الخدمات الصحية. ف وعندك يعني الأولويات لهذه المستشفيات أو المراكز أو القطاعات الصحية هي المستشفيات اللي تقدم خدمات للمرضى المبيتين داخل الأقسام. واليوم فعليا بتم التعاطي مثلا في مراكز النزوح أو بحالات أو مناطق النزوح، مش المراكز تحديدا، بتم الاهتمام بأنه بدنا نوفر عيادة أو بدنا نوفر خدمات صحية. هل بتم الاهتمام أيضا بالقطاع اللي أنت معني فيه؟ بيتم الاهتمام من احنا كمقدمين خدمة يعني. بس الاهتمام من انت بدون معدات بدون مقومات للمراكز ما بتقدر تفتح مركز وتقدم خدمة، لأنه بحاجة لتقديم خدمات دوائية وعلاجية لهذه المراكز. أنت ممكن تذهب لأماكن النزوح وتقديم خدمات للمصابين أو اللي عندهم الصدمة النفسية، للأطفال والفاقدين والجرحى. بس ما بتكون الخدمة متكاملة، بحاجة لبعض الأشياء اللي تكملها أو تعطيها صورة متكاملة للخدمة. يعني أنت لما على سبيل المثال لما أنت تروح لمريض فاقد حدا من أقاربه أو عزيز عليه خلال الحرب، وبيشكي لك من أعراض بدها تدخل علاجي دوائي، فهنا أنت العلاج المتكامل فقد شق، فقد جزء منه. فالخدمة بتكون غير متكاملة. فممكن المنشطين يعملوا للأطفال بعض الأنشطة الترفيهية أو التنشيطية للخروج من أجواء الحرب. بس هذا غير كافي صراحة، يعني غير كافي لإدارة مركز أو مكان استشفاء لبعض المرضى والمصابين في علاج متكامل.
من جميع النواحي. أوكي. بسياق دكتور الحديث عن الأدوية، بالنظر للحالات اللي أنت كنت تتعامل معها من قبل الحرب واللي تفاقمت في الحرب، قديش الأدوية شيء أساسي اللي معظمهم غالبيتهم بعضهم؟ حسب الاضطراب لمرضى الذهان الفصام أساسي، الدواء أساسي في علاجه. بدون علاج، ما يعني المريض أو اللي عنده اضطراب ذهاني بحاجة لعلاج دوائي على الدوام، مثل الأمراض المزمنة زي الضغط والسكر وغيره من الأمراض. آه، لو توقف هذا العلاج حيكون وضعه صعب، حينتكس، والانتكاسة بحاجة لمبيت، بحاجة لمستشفى. في الوقت الحالي لا يوجد مبيت ولا يوجد مستشفيات تقدم خدمات لهؤلاء المرضى. هذا بالنسبة لمرضى الفصام أو الأمراض الذهانية. الأمراض الاكتئابية حسب الفترة الزمنية وحسب شدة درجة الاكتئاب أو الاضطراب. إذا كان بسيط ممكن إنك أنت توقف الأدوية، بس إذا كان شديد وعنده أفكار، يعني في بعض المرضى عندهم أفكار انتحارية، في عندهم خلل في الوظائف الحيوية واليومية، يعني زي ست مثلا متزوجة عندها أولاد بحاجة لرعاية وتقديم خدمات لأولادها وأصحاب البيت. إذا كانت تعاني من اكتئاب شديد، فهذا البيت بالكامل حيهمل، تهمل أطفالها وأولادها وبيتها وزوجها وعلاقاتها الاجتماعية. فهذه الحالة بحاجة ملحة أو شديدة للعلاج. فحسب درجة الاضطراب، الأمراض الذهنية جميعها بحالة لا علاج. الاضطرابات الاكتئابية بعضها إذا كان خفيف ممكن تقدم له خدمات بدون أدوية. المتوسطة والشديدة بحاجة لأدوية، وأدوية أنت تتكلم عن أدوية متنوعة. يعني ممكن يكون عندي صنف واحد من مضادات الاكتئاب ما يقدم علاج مثالي للمريض. يعني ممكن أنت تنوع العلاجات مثل باقي العلاجات. يعني أنت آه، الأدوية أو العلاجات اللي تؤخذ لمرضى ارتفاع ضغط الدم أو لمرضى السكر علاجات متنوعة، ومضادات الحيوية علاجات متنوعة، ومسكنات الألم علاجات متنوعة. ليش هذا التنوع؟ لأنه ممكن المريض يستفيد من هذا العلاج ولا يستفيد من الآخر. فأنت لازم يكون عندك خيارات متنوعة عشان تقدر أنك تعطي المريض علاج ثاني لو ما استفاد على العلاج الأولي. بمعنى أنت، يعني أضرب لك مثال، لو جاني مريض أنا عندي صنف واحد لمضادات الاكتئاب اللي هو البروزاك على سبيل المثال، فأنا أعطيته البروزاك، وأنت المضادات الاكتئاب بحاجة لوقت علشان تشوف مفعولها ومردودها على المريض أو المتلقي الخدمة. يعني الكتاب ما بينفع أنا أديه كورس أسبوع وأشوف فعاليته على المريض بعد أسبوع. لازم على الأقل يأخذ 3 أسابيع من العلاج. فأنت بتحكي في فترة زمنية 3 أسابيع على بروزاك، ويفوتوا ال3 أسابيع، يمضوا 3 أسابيع والمريض يجي يحكي لك إنه أنا والله ما تحسنتش على موضوع الاكتئاب. فأنت بتفكر أو بتحاول إنك توجد خطة أخرى لعلاج هذا المريض، إنه يكون في أدوية ثانية وحديثة جديدة. فالخيارات هذه برضو في ظل الحرب غير متاحة للأسف. يعني حتى لما بتدخل علاجات مع الفروض الطبية أو بالتنسيق مع الهيئات الدولية، آه، العلاجات مش كل اللي أنت طلبته في ليستة الأدوية أو طلب الأدوية موجود. يعني يبعثوا لك بعض الأدوية مش كلها. دكتور، كيف بيختاروا الأدوية؟ شو يبعتوا لك وشو ما يبعتوا لك؟ أنت بتكون مقدم لستة من الأدوية، فبيتم يعني بيتم الحصول على بعض منها وإرسالها لقطاع غزة. أنا ما عندي الآلية أو الصورة اللي بيتم اختيار فيها الأدوية.
كيف بتتم يعني. بس انت بتتفاجأ انه لو طلبية ادوية وصلت، تصل في حقائب، وانت بدك تفرزها عن بعضها، بيتم فرزها من من جهة العاملين او الموظفين في الصحة النفسية. بتتفاجأ انه مش كل الادوية وصلت، وان كانت وصلت تصل بالحد الادنى. انت بتحكي، انا اعطيتك احصائية قبل قليل، لما انت بدك لهذه الاحصائية علاجات في رقم معين. احنا قبل حرب سبعة، قبل تاريخ 7 اكتوبر، كنا نطلب هذه الأرقام أو هذه الكميات من العلاج، وللأسف لا تصل بحكم المعابر والسيطرة على المعابر من قبل جيش الاحتلال. يعني وزارة الصحة في رام الله كانت تبعث لغزة بعض الأدوية هذه مثلا تصل متأخرة. وأنت بتعرف يعني، والجمهور كله بيعرف، أعياد الجيش، أعياد اليهود أو الجيش الاحتلال أعياد كثيرة. في الأعياد بيغلقوا المعبر، في الانتخابات بيغلقوا المعبر، في أي ظرف عندهم من ظروف في حياتهم بيغلقوا المعبر. وهذا بيؤدي إلى تأخير وصول الأدوية اللي محتاجينها المرضى. وغير مش بالكميات اللي مطلوبة للأسف يعني. فبنلجأ للتقنين وبنلجأ للإرشاد وتقنين من هذه الأدوية. وإحنا في ظل الحرب اشتغلنا بهذا التقنين. يعني أعطيك على سبيل المثال، مريض كان بياخذ 7 حبات من كلوزابين. كلوزابين هذا هو مضاد للذهان، هذا من أقوى مضادات الذهان، وهذا آخر شيء بيتم اختياره من مضادات الذهان. ما بنعطيه بالمقام الأول أو بالدرجة الأولى، بنعطي علاجات وبنتدرج. إذا فشلت هذه العلاجات الأولى، في الآخر بنعطي هذا الدواء. فكان هو بياخذ 7 حبات وهو في أماكن نزوح. فلما اجانا على العيادة قال لي أبوه طبعا حضر للمركز، حكى لي يا دكتور دخيلك وليد مجننا وعامل مشاكل مع الناس، كل يوم بروح لي مضروب من الناس، لأنه هو بيعاني من اضطراب في التفكير والسلوك، فبيتدخل في أمور الناس، والناس مضغوطة في الحرب. يعني ما بتت يعني خلقهم ضيق زي ما بيحكوا، ما عندهمش مساحة للخلق واحتمال الآخرين. فلما يكون مريض، هو الناس ما بتعرف طبيعة مرضه، إنه هذا مريض وبيتلقى علاج، منقطع العلاج له فترة. اللي بيعرفه بيتقبله وبيطول باله وبيصبر عليه. بس واحد ما بيعرفه، ما عارف طريق، مش حيتحمله يعني. فممكن يصير بينهم صدام، ممكن يتم الاعتداء عليه. فحكى لي والده كل يوم وليد بروح مضروب من الناس، فهذا خيلك يا دكتور إذا بتقدر توفر لي الكمية. أنا قلت له الكمية اللي وصلتنا قليلة جدا، أنا ما بقدر أعطيك 7 حبات في اليوم. يعني عندك اضرب في 30 يوم كان بيطلع عدد الحبات. فأعطيته 30 أسوة بباقي المرضى. اللي 30 شو بدك تعمل يعني؟ 30 لكم يوم؟ قلت له والله هذا الموجود، بدك تمشي أمورك. بدنا نعطيه بالإضافة للعلاج اللي أخذوا علاجات ثانية ممكن تساعد. ف يعني الوضع سيء ما قبل 7 أكتوبر طب صراحة. دكتور 30 هدول انت اعطيته اياهم لكم يوم؟ أعطيته أيام لكم يوم أنا ما بعرف. ممكن يجي العلاج، ممكن تجينا دفعة من الأدوية بعد 10 أيام، بعد 20 يوم. الأمور أخ أحمد مش منظمة في قطاع غزة خلال الحرب. أنت ما بتعرف. أنت اليوم صرفت كمية الأدوية اللي إجتك، أنت اللي بتطالب فيها لك شهرين وثلاثة، وصلتك اليوم. ممكن تخلصها في يوم. كثافة الناس اللي موجودة حول، يعني أغلب الناس الآن نازحة على منطقة الوسطى اللي هي دير البلح اللي إحنا موجودين فيها. يعني أنت بتعرف إنه منطقة رفح نزحت الناس منها، منطقة خان يونس نزحت الناس منها، منطقة غزة وشمال غزة نزحت الناس منها. كل توجه إلى منطقة الوسطى وهو دير البلح. فأنت عندك عدد كبير جدا من المرضى، وكمية الأدوية اللي وصلتك لا تكاد تكفي الربع، من يعني ربع الكمية اللي أنت محتاجها. دكتور أنا بس ساعدني أقيس يعني أقيس لما والد وليد بقول لك شو بدهم يكفوني وأنت بتعطيه 30، بدي أفهم بس العلاقة اللي بينكم. يعني حطني معكم الثلاثة وفهمني، أعطيني أداة قياس. ال30 هدول بالعادي هم بكفوا ل4 أيام، مش 4 أيام، متوقع 4 أيام 30 حبة. 7. هو مش حيرجع يعطي 7.
مش حيرجع يعطيه 7 كما قرر له قبل 7 أكتوبر. يعني حيعطيه، يعني بدل 7 حبات حيعطيه مثلا 4. يعني أنا هعطيه، بقول له يعني سنعطيه 4 بدل 7، لأنه 7 كثير ومش حنقدر نعطيك الكمية كاملة. فإحنا يعني قسمنا كمية العلاجات على عدد المرضى، وللأسف مش الكل أخذ 30 حبة. للأسف مش كل المرضى تلقوا 30 حبة أو تم تسليمهم 30 حبة من هذا العلاج. طيب وآخر 30 حبة أعطيته إياهم اللي هم قبل هاي الدفعة إمتى كانت؟ قبل 15 يوم تقريبا. أعطيته كمان 30؟ اه، لأنه يعني العلاج بيصنى بالقطارة أستاذ أحمد. يعني بعثوا لنا بالتقطير، يعني بعثوا لنا، إحنا بنطلب مثلا على سبيل المثال 50,000 حبة بروزاك مثلا مضاد اكتئاب، بيصل من 50 10,000 مثلا. مم. اه، مم. انت ال مم. 10,000 بدك تقسمهم على بالتقريب على عدد المرضى اللي ممكن يوصلوك ويطلبوا الدواء او العلاج. أوكي. انا بس يعني مش بتهم فيك لا سمح الله، بس انا بحاول امسك مسطره او اداه قياس بس عشان اشوف فعليا حجم المعاناه تبعتهم. طب عندي سؤال. لحدا مثلي خارج السياق العمل اللي انت فيه وما تعاطى مع وليد او والده قبل هيك، شو بيعني انه هو بيحتاج 7 حبات عم تعطيه 4 حبات اذا ما اخذ ولا حبة؟ شو بصير معه يعني اذا انا بشوفه بالطريق؟ بيكون الاضطراب اهدى نوعا ما. يعني هو المريض الذهاني بيعاني من هلاوس سمعيه ومن ضلالات تجاه الاخرين. تج- عفوا، ضلالات تجاه الاهل والاشخاص في الشارع، ضلالات مغلوطه. يعني ممكن يوقف الناس في الشارع، يحكي لهم انتوا ليش حاطين ضدي، انتوا ليش تتامروا علي، ليش تطلعوا فيا. فهذا حيعمل مشكله مم. بين الناس. فحط الضلالات حتكون 50% قلت، مش تجاه الناس كلهم. يعني حيكون الاعراض خفت بنسبه 50%. واحيانا بكون عندهم سلوك عدواني تجاه الاخرين. برضو الأعراض العدوانية حتكون خفت. الحركة الزايدة والنشاط الزائد أحيانا لما بيتوقف هذا العلاج برضو حيخف 50%. كونك أنك تسيطر على الأعراض هذه ب 50% أحسن ما يكون صفر. فأنت يعني في الحرب هذه آه، استخدمنا في جميع مرافق وزارة الصحة والخدمات الصحية الأولويات للضرورات. الأولوية أن أنا أعطي لوليد مثلا 30 حبة أو أكثر شوية من مريض ثاني أنه ممكن أعراضه تكون خفيفة ومسيطر عليها نوعا ما، أو هو مثلا يستجيب لعلاج آخر. فالأولويات كانت شغالة في، أو يعني حاضرة في ذهننا في موضوع توزيع العلاجات بالنسبة للأعراض. اوكي. طيب عندي كمان سؤال بما يخص وليد تحديدا، حالة وليد. آه، هل الحرب بحد ذاتها ساهمت بتفاقم حالته بعيدا عن عدم توفر المقر أو الرعاية الصحية اللي هو بيطلبها أو الأدوية؟ صحيح، صحيح. أثرت وفاقمت الحالة، لأنه هو وليد نازح كباقي النازحين، بيسكن في خيمة. الخيمة هذه يعني تفتقد لأشياء كثيرة من أمور الحياة اليومية. آه، آه، تأثر أهلهم بالحرب، ما عادش عندهم الخلق والحالة النفسية الطبيعية لتحمل وليد. فهذا حيوجد حالة من الصراع والشجار وال والعنف أحيانا لإسكات وليد والسيطرة عليه، وعدم افتعال مشاكل مع الناس اللي في الشارع أو الجيران. فهذا أكيد حالة الحرب والخوف من القصف والنزوح أكيد حتفاقم حالة وليد وأهل وليد. لأنه بالضروري دائما إحنا بنعطي الفاميلي سايكو إديوكيشن اللي هو الإرشاد الأسري
لبعض الاضطرابات، إنه كيف يتعاملوا أو يتقبلوا هذا المريض، وكيف الآلية للتعامل معه. الأهل حيتأثروا في ظل الحرب قبل الوليد، لأنهم ما بيعيشوا حالة نفسية هادئة متوازنة لكي يكون عندهم طولة بال وصبر تحمل وليد. فبالتالي فبالتالي حيكون انعكاس حالتهم المزاجية على وليد قبل انقطاع العلاج. بس هون احنا في تعامل مباشر مع الناس. إذا بدي أتجاوز هذه النقطة وأحكي بظرف الحرب، بظرف الأصوات، بظرف النزوح المتكرر، بظرف أنت حكيت لي هلاوس. يعني هو الواحد اللي المفروض ما قبل الحرب كان، يعني على اعتبار ما بين قوسين انه طبيعي او ابعد عن انه يكون عنده حاجة خاصة او حالة خاصة، ممكن يدخل بسياقات ما هلا بنجي لها. بس بالحالة هاي، بالظروف الحرب الكبيرة اللي احنا بنعرفها، آه، هل بتساهم بتفاقم حالته؟ أكيد، أكيد بلا شك. آه، وبنفع كشخص. بنفع نبطل نحكي عن وليد، يعني نحكي عن غير وليد. عن شاركني غير اسماء وليد، تانية من بعد اذنك. أكيد أنا بحكي عن، يعني أخذت هو وليد. وليد مثال، هو وليد مثال، صح. مرضى كثير مش حالتهم عدل لي اسمائهم. آه آه آه، مرضى كثير. هو بصراحة يعني إنه حالة الحرب والقصف والخوف والنزوح المتكرر حتفاقم الحالة عند الناس اللي ما عندهم اضطرابات نفسية. فما بالك لما يكون مريض بيعاني من اضطراب نفسي مزمن له فترة بيتعالج فترة من الزمن. فأكيد حالة عدم الاستقرار والخوف والنزوح ومشاهد القتل والتدمير أكيد حتفاقم أو تزيد في سوء الحالة بلا شك. هذا عند الناس اللي ما عندهم اضطرابات، فما بالك الشخص اللي عنده اضطراب، أكيد حتساهم في آه، تدهور الحالة. زي شو؟ كيف؟ آه، زي عدم الشعور بالأمان، أو أنه تعطي المريض مساحة. يعني هذول المرضى بدهم عناية خاصة، توفير علاجاتهم، توفير احتياجاتهم الخاصة. آه، هذول المرضى يعني غير يعني مش مؤهلين انهم يكونوا عضو منتج في المجتمع، فحيكونوا هم في البيوت معظم الوقت. فبحاجة لتقديم خدمات حياتية يومية، مثل النظافة العامة والأكل الصحي والأدوية إذا مرض ثاني، مثلا زي مثلا أمراض عضوية. تمام. برضو بحاجة لتقديم خدمات، وحتى كمان المتابعة الصحية بحاجة لهدول برضه، عشان بياخذوا علاجات مزمنة لفترات طويلة، بحاجة لتقييم حالتهم الصحية غير النفسية، لتحليل بصورة منتظمة، تحاليل والكشف الطبي على حالتهم. فكل هاي الأمور فقدت، أو يعني تقدم بالشيء القليل في ظل الحرب. آه، فهذا أكيد حيأثر على حياتهم وعلى اضطرابهم. حيزيد يعني الأمور الحياتية، مثل النظافة الشخصية والهندمة وهذا حيأثر عليهم طبعا. دكتور، بالسياق الاجتماعي في نظرة عامة عند المجتمع إنه هاي الحالات هي أقل منا. يعني إذا بتشوفه بالشارع بتهتمش فيه، بتسألش فيه، بتكترثش فيه، أو بتحول لنكتة أو مسخرة في الشوارع أو بالمجتمع. يعني هاي بالصور السائدة. وبحكي هون مش عم بحدد حالة محددة. بظرف الحرب، اللي الناس يعني تزداد شراسة وتزداد، كيف أنت وصفتها فعليا، خلقها بصير صعب. تتفاقم هذه الحالات الاجتماعية أو النظرات الاجتماعية تجاه هاي الناس، أو بتتغير، بتصير في نظرة تعاطف أكثر؟ هو زي ما سبق وحكيت انه الوعي في عند بعض الناس عدم وعي بالاضطرابات النفسية او بالمرض النفسي. اذا كان الشخص بيعرف انه هذا عنده اضطراب نفسي ممكن يتقبله،
بين قوسين يطول باله عليه شوية أو يصبر عليه أو يتجاهله. إذا كان صدر منه انتقاد أو ملاحظات من المريض، أو سوء تصرف أو سوء مثلا في الكلام أو في التخالط معه، ممكن يطول باله عليه إذا كان هو بيعرف. بس إذا كان ما بيعرف أو بيجهل إنه هذا مريض أو عنده اضطرابات نفسية، أكيد حيتصادم معه. وممكن بدون تصادم أو بالتعامل بالشكل العام أو بدون ما يتخالط مع هذا الشخص، هم محل يعني في من بعض الناس للأسف محل السخرية والانتقاد والتنمر أحيانا على هذا المريض. آه، غالبية مجتمعنا كيف بتصرف؟ للأسف الغالبية بتتعامل أو تتصرف بال... بال... بالتنمر أو بالانتقاد أو بسوء الظن عند هذا المريض. الغالبية، لأنه الغالبية هي يعني صحيح صار في توجه، صار في قناعة، وصار في دراية بالأمور النفسية لبعضها مش كلها. يعني أنا بحكي لك ليش صار في عند الناس وعي بالصحة النفسية، لأنها أدمجت في المدارس. صار في بعض الطلاب عندهم تدني في التحصيل الدراسي، أو اضطرابات الأطفال اللي كانت موجودة، والمرشدين في المدارس كان بيساعدوا على توجه للصحة النفسية. بس بقية الاضطرابات ما في عند الناس وعي فيها. آه، وبالأخص للمرضى الذهانيين، لأنه تصرفاتهم أنه هذا مريض يعني فاقد عقله، تصرف غير المنطق، أو مش سوي في تصرفاته وأفعاله. وممكن يضحك في البيت في الشارع، ممكن يتكلم كلام غير منطقي، فهذا حيزيد السخرية تجاهه من الناس. مم. بظرف الحرب احنا قاعدين بنحكي على الحالات اللي تفاقمت. هل في حالات صارت أو وصلتك فعليا، أو أنت بتتعاطى معها لأول مرة في الحرب، بظرف الحرب؟ حالات لأول مرة بتعامل معها وبشوفها. آه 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 كثير. أنا مقسم عملي بين الوحدة النفسية في مستشفى الشهداء الأقصى وبين مركز زر البلح للرعاية النفسية والاجتماعية. ففي كثير ناس بيطلبوا الخدمة، بيتوجهوا للوحدة في المستشفى، وبيتم التعامل معهم لأول مرة. في زي ما ذكرت إنه في مرضى داخل المستشفى، لأنه الآن المستشفى هي معظمها أقسام جراحة تستقبل المرضى الجرح. بيتم التعامل معهم في الإسعافات النفسية الأولية وفي المتابعة النفسية. فمنهم بيعاني من اضطرابات بعد الإصابة، اضطرابات النوم، اضطرابات الكوابيس، الأرق، فقدان، الفلاش باك للحدث الصادم، أو الرجوع للحدث الصادم، ويعمل له إيه، كأنه بيتخيلوا مرارا وتكرارا كأنه حدث بيمر عليه شهر ولساته بيتخيلوا كأنه امبارح اللي صار. هذا بنسميه فلاش باك للحدث الصادم. كل هاي حالات جديدة ما كنت أنا بعرفها. تعاملت معها بعد ما انتقلت لمنطقة دير البلح أو المنطقة الوسطى. حتى في مركز دير البلح كمان الجزء الثاني من عملي يجينا حالات جديدة مختلفة، من كبار السن، من الأطفال، من السيدات، من المراهقين. ظهرت عندهم اضطرابات أو مشاكل نفسية، أو أعراض نفسية. بيسألوا زي ما حكيت لك إنه في ميسرين أو منشطين داخل أماكن نزوح، فبيبعتوهم أو بيرسلوهم أو بيحولوهم للأماكن اللي بنكون موجودين فيها. وفي بعض الحالات بتحول من عيادات الوكالة، وكالة الغوث والمروة، لهذه المراكز. صار في شبكة تواصل
من فترة قصيرة، يعني من فترة 4 شهور تقريبا، صار في حلقة أو شبكة تواصل بيننا وبين المؤسسات أو المراكز أو الأماكن اللي بتقدم خدمات. صار في نوعا ما وضوح في الصورة لتلقي خدمة صحة نفسية، أنه في موجود فريق في مستشفى شهداء الأقصى، في فريق موجود في مركز زر البلح، في فريق في عيادة الوكالة، في فريق في برنامج غزة، أو المؤسسات غير حكومية اللي بتقدم خدمات وعلاجات ودعم نفسي. ففي كثير من الحالات جديدة أنا ما كنت أعرفها وصلت وما زالت. ممكن الدكتور ممكن تخبرني شو الحرب بتعمل حالات جديدة؟ يعني أمراض أو حالات جديدة اللي بتحتاج إلى رعاية سواء بالحرب أو ما بعدها. والله يا أستاذ أحمد، أنا يعني لا أخفيك، شفنا حالات لا هي موصوفة في كتب ولا في مناهج ولا في اضطرابات صحة نفسية ما تلقيناها لا في جامعات ولا شفناها قبل الحرب صراحة. في بعض الأشخاص حتى أنت تعجز، شو بدك تقدم؟ يعني لو شاب أو صبية فقدت كل أهلها، فقدت بيتها، وهي كمان فقدت أطرافها، وبحاجة ل عمليات جراحية متتالية في جميع التخصصات، تخصصات عظام، تخصص أوعية دموية، تخصص جراحة أعصاب. كل هذه التخصصات تشتغل في حالة واحدة، في حالة إصابة واحدة. تخصص جراحة عيون، تخصص جراحة تجميل. فأنت بتروح على المستشفى، بيستدعوك لتشوف هذه الحالة، تاخذ منها شو مالك، شو مشكلتك. أحيانا تكون على دراية أو على علم في فقدان أهلها، وأحيانا المقدمين الخدمة أو المرافقين معها مخفين عنها الخبر، حكينا أنه أهلك موجودين بس مصابين، شيء في العناية، شيء في البيت، بس أنت تخفي حتتواصلي معهم. فأنت بتكون قدام أمام صورة صعبة ومعقدة لتقديم الخدمة. شو بدك تعمل؟ شو بدك تعالج بالضبط؟ فلا هو موجود في مناهج، ولا هو موجود في كتب، ولا في نظريات علم نفس. فتجتمع مع المرافقين أو مقدمين الرعاية من الأهل، ما تبقى من أهلها، سواء كان عمها أو عمتها خالتها، بتحط آلية أو بتحط خطة علاجية. أول شيء كيف بدنا نخبرها إنه أهلها كلهم استشهدوا وبيتها دمر، وإنه عندها في مشاكل أو إعاقات ممكن تضل فيها للأبد. فموقف يكون صعب. هذه أصعب شيء أنا قبلته صراحة، في شو في من خلال عملي في وقت الحرب أو حرب الإبادة اللي احنا فيها حاليا. فيعني أمور صعبة، أمور معقدة، بتحاول توجد لها حل أنت والفريق. وأحيانا نوفق فيها، وأحيانا بيكون التوفيق يعني نسبي، محدود. دكتور كمل لي مشاهداتك معلش. أنا وبدي هيك أنوه. هذا الشيء أنت بتعرفه، أنك أنت هاي الحالات اللي بتحكي عنها هي صارت يمكن جزء من يومياتك. المجتمع اللي أنت فيه هي شايف أنت هذه التفاصيل معتادها، فأنا عم بستصعب أطلع التفاصيل هذه منك، بس إحنا ما بنعرفها. فممكن لو سمحت تجرب تساعدني قدر الإمكان بسرد تفاصيل أكثر عن حالات، سواء أنت من اللي بتكون لأول مرة قاعدة بتتعاطى معه، أو حالات مركبة بالشكل اللي أنت بتحكي عنه، أو حالات جديدة، أو حالات تفاقمات. تقصد في السؤال انه يعني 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 اكثر. شاركني مشاهداتك أكتر لحدا خارجي غير مطلع مطلقا على التفاصيل، هيك بدي أفترض. وبس مع التنويه أنه أنت يعني تختصر بالتفاصيل، لأنه أنت هي يومياتك، أنا فاهم. هذه بشهادات غزة أو بالحلقات اللي بعملها في غزة دائما بتواجهني. فبس بحكي لك الشيء وأنت يعني رح تساعدني فيه لحالك لأنه واعي له. فالتفاصيل الصغيرة اللي انت عايشها هي هاي اللي بدي اياها، يعني هاي المشاهدات الصغيرة اللي انت بالنسبة لك هي مفهوم ضمنا، لأنها مش واصلتنا كلها، تحديدا بجانب موضوع حلقتنا او حوارنا.
آه، بالتفاصيل طبعا. لما توصل حالة على استقبال الجراحة، آه، بيشتغلوا معها يعني إنقاذ حالة أو لايف سيفنج، يعني إنه إنقاذ مريض عم ينزف في حياته مهددة بالخطر. في عندنا جزئية الإسعافات النفسية الأولية بنأجلها، لأنه في البريوريتي تاع الأولوية بتاعت العلاج إنه إنقاذ إنسان عم ينزف أو بده تدخل جراحي. بعد هيك بنتبع الحالة، بنشوف وين وصلت فيها الأمور. هل كانت في العناية لفترة قصيرة، أو بعدها خرجت لقسم جراحة العظام أو الجراحة العامة. بكون بالبداية المريض لساته يعني غير واعي وعي كامل، يعني بناخذ تاريخ الإصابة من اللي موجود بكون بقدم خدمة أو مرافق للمريض، إنه شو اللي صار، وين اللي تمت الإصابة، كم يوم إلها، مين فقد هذا المريض من عائلته. ناخذ وإن كان واعي المريض المصاب، ناخذ المقدم الخدمة أو المرافق على جنب، ناخذ منه معلومات عن الحالة، كيف كيف صارت، أو كيف بلشت، ولا الوضع اللي وصل له المريض. بنتشاور مع الأطباء اللي قدموا له خدمة، سواء كانوا جراحة مخ وأعصاب، جراحة أوعية دموية، إنه هو بيعيش في حالة معينة من الفقدان. هل حالته بتسمح إنه نخبره عن الفقدان اللي صار؟ لربما يكون عنده مثلا في في جرح في النخاع الشوكي، أو في نزيف في الدماغ، فما بيناسب إنه يتلقى خبر سيء. في عندنا في البروتوكولات في الصحة النفسية بروتوكول سبايك، هاو تو تيل باد نيوز تو بيشنت، يعني كيف بتخبر المريض خبر سيء. فهذا بنحطه بعين الاعتبار، انه هل حالة المصاب هذا بتسمح انه نخبره ونتعامل معه. وإن كانت تسمح، شو الاحتياجات، شو الأولويات اللي بيحتاجها المصاب. أحيانا بحاجة لمسكنات أكثر من دعم نفسي، لأنه بيعاني من ألم، من ألم إصابة، أو من ألم عملية جراحية. لو كان المريض عنده تم إخضاعه لعملية جراحية في الدماغ، أو صار عنده بتر في الأطراف، أو مثلا تثبيت خارجي أو داخلي داخل العظام، أو في خطورة لساته على حياته ولساته بحاجة لعمليات أخرى. كل هذا ناخذه بعين الاعتبار. بنتواصل مع الأطباء، بنتواصل مع مقدمين الخدمات، مع الخدمة الاجتماعية، مع أهل المريض. وين بده يروح بعد ما يطلع من المستشفى؟ نسأل وين بده يروح، كيف بعد ما يخرج من المستشفى، بعد ما تستقر حالته يخرج من المستشفى، كيف بدنا نشوفه ونتابع، وين نحوله بعد ما يخرج من المستشفى لجهة معينة يكمل معها العلاج النفسي والدعم النفسي. كل هذه الأمور ناخذها بعين الاعتبار بالتدريج خلال تقييمنا للحالة واحتياجات الحالة والمتابعة للحالة. بيتم بيننا وبين التخصصات الثانية تواصل. حتى بمجال الصحة النفسية في جزئية الخدمة الاجتماعية. إذا كان المريض بحاجة لاحتياجات خاصة، مثلا كرسي متحرك أو أدوات مساعدة، لأنه فقد أو بترة أطرافه، أو أجهزة تنفس، أو أجهزة معينة طبية بحاجة إلها، ممكن نعمل تشبيك أو تواصل مع الجهات المعنية تقدم هذه الخدمات، ونقدم ما نستطيع لهذا المصاب. بالتفصيل، يعني من بداية ما تيجي الحالة تدخل المستشفى، الخدمات تتلقاها لغاية ما تخرج. حتى بعد ما تخرج من المستشفى بنبقى على تواصل معه، أو بنوجهها لمكان معين ممكن تستفيد.
طيب منه. دكتور، إذا بدي أرجع لوليد كنموذج، هل في أسماء تانية أو حالات تانية اللي أنت عجزت على أنك تقدم لهم بشكل مطلق أي دعم، أي رعاية، أي أدوية، وأنت بتعرف اليوم أنه هي في مكان ما سيء؟ كثير مرضى أعرفهم ولا أعرفهم. جوالي أنا يعني بصراحة جوالي موبايل طول اليوم يعني ما بي ما بيهدى ولا دقيقة يعني. لأنه بيتواصلوا مع ناس، ممكن يعني تواصلوا مع ناس كانوا بيعرفوهم في غزة، في ما زالوا في غزة، إنه مين في منطقة الوسطى ودير البلح نتواصل معه ويقدم لنا خدمة. فبيحكوا له مثلا دكتور عمر، هذا رقم جواله، تواصلوا معه. فبيتصلوا علي ناس أنا ما بعرف انه دكتور في عندنا مريض له فتره ما بياخذ علاجاته والوضع سيء، والمريض بنروح بنجيبه من اماكن يعني بندور عليه، خاصه انه بتحكي في ظرف انه لا في امن ولا في حدا ممكن انه انت تقدر تعرف وين مكان هذا المريض. يعني احنا كان لما المريض يخرج من البيت ويمشي، تعرف وجه، مش حاط وجهه معينه هو رايح عليها، الاهل يفتقدوه انه ما بيعرفوا وين راح. فيتصلوا على الشرطه، فالشرطه تبلغ يعني في عندهم عمليات وكذا، انه في مريض طالع من البيت او هارب من المستشفى. مم. ممكن خلال فتره معينه يتم الحصول عليه وتسليمه لاهله. انت تحكي انه ما الان في الوضع الحالي انه ما في لا شرطه ولا في تواصل مع الاجهزه الامنيه اللي ممكن تساعد الناس للبحث عن هذا المريض اللي خرج ومش عارفين وين وجهته، وين وصل. فبيتصلوا علينا انه الوضع سيء جدا يا دكتور، اعطونا رقمك. ناس احنا كنا بنعرفهم او طبيب كنا بنتابع معه في غزه وما زال هو في غزه، فاحنا نازحين في منطقه الوسطى او في منطقه معينه، والمريض عدواني، مش قادرين نسيطر عليه. فشو العمل؟ قزنا دخيلة. أنا يعني بصنط هيك إنه كيف أنا ممكن أقدر أساعدهم، كيف ممكن أقدم خدمة لهدول الناس. صراحة في مواقف كثيرة كنت خف عاجز. شو ممكن أعمل لمريض عنده اضطراب وخرج من البيت ما بيعرف الوجهة اللي هو رايح لها؟ شو ممكن أعمل؟ أنا ممكن أنا يعني بقلل قليلا ممكن إنه أنا أجيب أدوية، علاجات، حقن عضلية أو حقن وريدية، يعني أجيبها من المركز أو من أي مكان موجود فيه، وأذهب للمكان اللي هم متواجدين فيه، تواصل معهم إنه وين مكانكم، أنا ممكن أجد بس بدي مساعدتكم، بدي تساعدوني في السيطرة على هذا المريض، أنا لحالي مش هقدر. فبيتكاثروا، بيستعينوا بجيرانهم بأقاربهم لتثبيت هذا المريض وإعطائه العلاجات، الحقن عن طريق الحقن يعني. لأنه هو المريض بيرفض العلاج الدوائي عن طريق الفم. زي ما حكيت لك انه هو مش مستبصر انه انا مش مريض، ليش بتعطوني علاج؟ انا مش بحاجه لعلاج. انتوا اللي مرضى، انتوا اللي حاطين ضدي، انتوا اللي متآمرين علي، حتى كمان انت يا دكتور متآمر معهم علي. ففي بيكون توجه او نظرات عدوانيه من هذا المريض. فانت بدك تتبع وسائل السلامه، ما تتواجه مع المريض وجها لوجه، يمكن يعتدي عليك. فبدك جهز نظام انه يتم السيطره على هذا المريض. وكثير مرضى لما كانت المستشفى موجوده في غزه، الشرطه، الاهل يستعينوا بالشرطه والشرطه تحضرهم للمستشفى ويتم ادخالهم داخل اقسام المبيت. فكثير من الحالات بيتصلوا علي انا ما بعرفهم، بيطلبوا المساعده. احيانا بانجح في مساعدتهم، احيانا لا انجح صراحه، واشعر بالعجز امامهم. ما بقدر، ما يعني خارج حدود قدراتي وامكانياتي، في شح في كل شيء، او في حياه تغيرت بشكل كبير. استاذ احمد، الحياه تغيرت بشكل كبير. انت كنت تستعين بالناس، تستعين بالشرطه، تستعين بالمؤسسات، بالجمعيات، باي شيء ممكن يساعدك او يعطيك مساعده لتقديم أفضل خدمة أو علاج لهذول المرضى. بس الآن في وضع الحرب
الإمكانيات محدودة للأسف. دكتور، أنت كيف داير بالك على حالك بالمفهوم النفسي؟ المفهوم النفسي، أنا بظل إنسان بالأول والأخير، بتأثر بجرح الناس ومعاناة الناس وبآلام الناس، بس بحاول إني لما أروح على البيت أحاول أفصل، أنتبه لأولادي وزوجتي. والدي كثير تأثر بعد ما توفت أمي الله يرحمها في الحرب. أه، بحاول إنه ما أنقل الصورة للبيت، ما أحكي لهم إنه أنا شوف اليوم شو اليوم عملت، شو اليوم شفت، شو اليوم عالجت في شغلي. آه، بنهتم بأمور الحياة، خاصة الأمور الحياة تغيرت، يعني بدك تهتم بأمور آه، يعني عفوا على سبيل المثال أمور مصادر المياه من وين توفرها، مصادر الطعام، مصادر الدواء، وإن كان في شح و- وفقد في أمور الدواء عموما، يعني تهتم في أولادك من ناحية طبية. هذا الولد بيعاني من طفح جلدي، هذا بيعاني من مشكلة أسنان، تتواصل مع الأطباء الأسنان أو مكان دكاترة الجلدية. يعني أمور الحياة اليومية بتخليك تبعد أو تفصل عن الشيء اللي شفته في خلال ساعات العمل. توفير المصادر المقومات الحياة اليومية والاهتمام بمن حولك. احنا يعني في مكان نزوح، موجودين أنا وأخوتي، يعني 35 شخص تقريبا. فلما بروح على البيت أو مكان اللي احنا نازحين فيه، إلا ما تلاقي شيء يشغلك، حتى وإن كنت أنت بدك تاخذ قسط بالراحة، حتلاقي فيه شيء مجهزينها لك. يعني إنه دكتور شوف الولد، والله الولد يعني أنا طبيب عام بالأول، يعني بالأساس إنه بعرف الأمور الطبية سواء الأمور الطبية العادية، الطب العام، أو إذا كان ولد سخنان أو عنده مشاكل صحية وإلى آخره. فهذا بيخليك تفصل، لازم تفصل وتنتبه أو تركز في اللي أمامك لما تروح على البيت، وهذا بيخليك بطلعك من جو العمل والمشاهد ال- القاسية والمؤلمة أثناء العمل. أنا عندي انطباع دكتور، يمكن هي صور سائدة، إنه حتى لما أنت بترجع على البيت يعني كمان شكل تعاطيك مع والدك، شكل تعاطيك مع أسرتك عيلتك، كمان في مستوى تاني، لاير تاني، اللي بيخلي شغلك ما يوقف. صحيح. ممكن من عندي أنا أقول إنه مشوار إنك أنت تروح تجيب مي أو تتصرف بالمي، هذا اللي هو اللي ممكن يشغلك. يعني مش متأكد قديش أصلا ممكن يشغلك، بس أنا بفكر هيك صح. يعني أنت شغلك بحالات مثل هاي لا يتوقف، أو طريق أو إذا شغلك فعليا مربوط بنمط حياة أو نمط تفكير لا يتوقف، صح؟ ولا يتوقف، بس تفكير عن تفكير بيختلف. أوكي. تفكير انه انت بتفكر في مرضى مصابين فاقدين مبتورين جرحى يعني بحاجة لعلاج، أو في مرضى. أنا حكيت لك على طبيعة الحالات اللي بنشوفها مختلفة، في منهم جرحى، في منهم أمراض ذهانية تلقوش علاج أو خدمات كاملة، في منهم بحاجة لعلاج كامل أو متوفر بصورة دائمة ومنتظمة. نماذج مختلفة. هذا لا تفصل، وإن فصلت تفصل. يعني صحيح إنه هو أنت ما بعدت كثير، بس خلص حتنتبه لأمور بتخصك بالمقام الأول، إنه الشيء هذا الشخص بيخصك، والدك، ابن أخوك، ابنك. تمام. أمور تانية بتخص الحياة، الأمور العادية من الحياة، يعني توفير الأشياء للأولاد، للبيت، للزوجة، لإلك، لشخصك. وأنت أنت بتحكي في سنة، أكيد بدك توجد الحياة بدها تستمر. يعني على سبيل المثال، إذا الأولاد إحنا مقبلين على فصل الشتاء، في من الأولاد كبر في الحجم، الملابس صارت صغيرة على حجمه،
أو أبليت من الحرب لأنها هي قليلة بالأساس، فبدك تدور على بدائل. فأمور الحياة هذه التفاصيل الصغيرة في الحياة اليومية، المأكل، مشرب، ملبس، أمور الحياة اليومية والاحتياجات الشخصية، هي الوحيدة اللي بتخليك تفصل. وإن كان هي بدها اهتمام وبدها رعاية وبدها شغل، بس يعني أخف من إنك تشوف. وبتشعر بالسعادة لما توفر لحدا بيخصك من أولادك، توفر له شيء ويفرح فيه، بتشعر بالسعادة، بينعكس عليك، بينعكس على أي أنا يعني. آه. دكتور، على مدار هذه السنة هل في مرحلة زمنية أو فترة زمنية أو ظرف ما مر عليك اللي أنت ما كنتش قادر تقدم أي رعاية ولا اهتمام بحدا؟ آه فترة فقدان الوالدة الله يرحمها، جاني خبر وفاتها وأنا كنت في العمل، حتى كنت جالس مع حالة. ف آه، رديت على أنا كنت عارف إن هي تعبانة كانت، يعني كنت أتواصل مع أختي طلعت مرافقة معها في مصر، كانوا حتى مرافق سيد مش راجل يعني. هذه هذه شروط احتلال، هذه شروط الاحتلال، انه المريض المحول للعلاج بالخارج يجب ان يكون سيدا وليس راجل. فتم اختيار اختي، وكنت على تواصل معها انه كيف امي، كيف حالتها، تقول لي حالتها صعبه، كانت في العنايه المركزه، وكنت مهيئ نفسي انه ممكن يجي الخبر في اي وقت وفاتها. الغيه معلش. كنت في العمل، واتصلت علي أختي، قالت لي الوالدة الله يرحمها. فكانت في حالة أمامي، فحالة يعني لاحظت إنه مالك دكتور في شيء. قلت لها والله والدتي توفت الله يرحمها. فالست قالت لي خلاص أنا الله يرحمها، اسمح لي أمشي. قلت لها تفضلي. فأنا يمكن بعد الخبر هذا اللي تلقيته، طبعا ما رحت على العمل 3 أيام، 3 أيام العزاء. أه وكثير من المرضى كانوا يتصلوا علي إنه دكتور أنت أعطيتني موعد في المكان الفلاني إنه أجيك. فأنا قلت لهم معلش والله عندي حالة وفاة، والدتي توفت. ماشي دكتور، عظم الله أجركم، إحنا والله متأسفين ما بنعرف إنه والدتك توفت، عاملش سمحنا عذرا يعني كذا. فكانت أنا مريت بالفقدان في خلال الحرب. والدتي والدتي عزيزة كثير علي، كثير جدا، لقربي إلها ووضعها الطبي والصحي. كنت على تواصل معها بشكل دائم، يعني ما في يوم إلا أشوفها مرة ومرتين وثلاثة. فكان فقدانها كثير مؤلم. هذه الفترة هي اللي كانت يعني أكثر فترة كنت فيها متعب ومرهق، وما عنديش القدرة على تجميع الأفكار. يعني ما بقدر لو اتصل علي مريض انه مش عارف شو احكي له. يعني ما عندي التفكير ل... ل... يعني التفكير المنطقي، مش منطقي، تفكير انه كيف انا ارشد وين اودي. انا يعني حسيت حالي في عالم اخر يعني. يعني احكي له أنا معلش عذرا الان انا في حاله يعني عندي فتره عزاء، خليها تمر وبعدين نتواصل. انه حتى كمان انه ارشد واقول له شو مشكلتك، روح على المكان الفلاني، في شخص اسمه كذا، احكي له انه انا بعثني الدكتور عمر. حتى كان هذه الامور البسيطه ما كنت املكها في حاله الحزن والفقدان يعني. آه. الله يرحمها الله وربنا يرحمه. يقويك إن شاء الله، نعم. وهيك يجمعنا، يهدي البال ويجمعنا فيك على خير. دكتور، ان شاء احنا الله. بالعادة بنترك المايك للضيف بمساحة مفتوحة، فلك المايك فعليا إذا بدك تحكي أي شيء، تأكد أو تنفي أي شيء، تشاركنا أي شيء، تفضل هذه مساحتك.
شكرا لك على هاي الاستضافة، شكرا لك على هاي الثقة اللي منحتني إياها إنه أطلع معك في حوار. حوار أو اللقاء كان مميز وممتع بالنسبة لي ومفيد وغني بالمعلومات للناس اللي حتشاهد هاي الحلقة، إنه كيف الخدمات تقدم، وين المراكز اللي تقدم خدمات، شو طبيعة الحالات اللي نواجهها، وللناس اللي ممكن تبعت دعم لغزة، وشو احتياجات الصحة النفسية خلال فترة الحرب. كانت كلها معلومات غنية ومفيدة للجميع، للي بيبحث عن خدمة، للي بيقدم خدمة. آه، لا إلي أنا كمان شخصيا، إنه صارت إن وجدت عندي أفكار ممكن تفيد في العمل وتطور من العمل. الحوار أخذ فيه طابع البساطة. كان في متسع من الوقت للإجابة عن الأسئلة. كان في يتطرق لأمور الشخصية وللمقدم الخدمة، إنه هو بالأول وبالأخير هو إنسان بيتأثر، بيضعف أحيانا، بيقوى أحيانا، بيعتذر أحيانا. والاعتذار ما بيكون تهميش أو تطنيش أو إهمال، بيكون في ظروف إحنا بنعيشها كباقي الناس اللي بتعيش أجواء الحرب. إحنا في النهاية جزء من المجتمع، بنعاني زي ما بيعاني المجتمع. وحتى أنا أحيانا بقول للناس، يعني بيجي ناس بيطلبوا مني علاج للأعصاب، أحكي له أنا لو في عندي مريض والله ما بعرف من وين أوقف صراحة. يعني بيفكروا إنه بعض الناس بيفكروا إنه الناس بتشتغل في المجال الطبي بيخفي بعض الأدوية أو بيمنعها عن بعض الناس. فبحكي له يعني إنه ببسط له المعلومة فبيتفهم. يعني بحكي له والله لو عندي أنا مريض بحاجة لهذا العلاج ما بعرف إنه أوفر. فبيتفهم طبيعة المعاناة اللي إحنا بنعيشها وبيقتنع وبيروح. نفسك تخدمه بس للأسف الشيء مش في إيدك، خارج عن إرادتك وعن أمورك. بشكرك أخ أحمد، أنا سعيد بمعرفتك، سعيد بصداقتك، وإن شاء الله نلتقي في وقت يكون أفضل وأحسن من هذا الوقت إن شاء الله. أتمنى لك التوفيق. شكرا جزيلا دكتور، يعطيك ألف عافية. شكرا لك. شكرا. العفو.